15 سنة من شبه التوقف الغنائي. رجع لنا سيمون. اخترت حريتي، اخترت حريتي. عودة فرفوشة لسيمون. مش نظرة وابتسامة، مش كلمة والسلامة، دي حاجات كتيرة ياما. لو ناوي تحبني عايزين يجوزوني ما خدش بلا لايكة، أم وأبوها كده يموتوا على القرش ريالوا على المالين. فينك من زمان؟ أنا يوما ما أحب أسيب الفن أسيبه عشان أنا عايزة أسيبه، حتى لو هي أحلى مني. ماشية وساعتي مش مظبوطة، من رايحة ما كنتش عارفة. مش عايزة حد يقيدها. اللي في دماغي هعمله حسبة وجودي، وهو أنتوا كلكم موجودين دلوقتي وبتحبوني. الشائعات الغريبة يمكن؟ كل الحاجات دي بعد ما والدي مات على طول. كنت متمردة يا سيمون ولا لأ؟ أنا كده. وانقسم الناس إلى قسمين. في واحدة سارقة الأغنية بتاعتك وعملاها، ها؟ أصل أنا أحب الرأس والمغنى. حكمنا عليكي. أيوه. حسيت إني عايزة أقول كده، قول. أنا بتكلم جد. ما تقولش لحد. هداء بقى لكل هؤلاء. أنا قلبي وليد، فرحان وسعيد. أول مرة سيمون هتغنيها وسط الجمهور. أيتها الروح الفرفوشة النعنوشة البشبوشة، احضري فورا في الحال. دي كفاية جروحنا مش ناقصة، أصلها خلصة وعاملة مخلصة ومحتاجة لترويق بال.